السلام عليكم خوتي خواتاتي، ان شاء الله راكم بخير. الفيديو تاع اليوم خاص بعصابات المتاجرة بالاعضاء البشرية. هذو عصابات ما عندهم لا قلب لا رحمة لا حتى حاجة، يشوفوا الدراهم برك. يبداوها بانترنت، بعروض الزواج، كيما على بالهم واش كاين كاع في le monde، ويشوفوا les pays pauvres شوية. عروض الزواج سواء للنساء ولا للرجال، ولا عروض العمل ثاني كيف كيف سواء للنساء ولا للرجال، وبرواتب مغرية شغل تحت تخلع، تقول تخلع وتحب تروح بسيف عليك. ومن بعد واش يدومونديو لك؟ يدومونديو لك دير les analyses. هنا يبدا توسويس. على واش ندير les analyses complètes؟ هما باش يشوفوا est-ce que الاعضاء تاعك هذو يقدروا يبيعوهم ولا ما يقدروش يبيعوهم. يسقسوك لا تشرب، لا عندك مرض مزمن، لا تكيف دخان، et cetera. هنا الواحد يبدا يدخل توسويس. تلحق عندهم يقول لك ما تخسر والو، خسر غير ال passeport، خدم passeport وال voyage، ال billet d'avion، كلش عليهم. تلقى روحك من بعد في وسط عصابة اللي ما تقدر دير والو. ومن بعد واش يديروا؟ يبيعوا لك الاعضاء تاعك، سواء يسرقوا لك كليه ولا morceau من الكبده وتلقى روحك حي، سواء يسرقوا لك كاع الاعضاء تاعك كاملة وتلقى روحك جثة هامدة في كاش بلاد. ان شاء الله ما تصرالكمش. المهم غير تشوفوا حاجة كيما هذه يبداكم غير شوية تاع توسويس، علموا مصالح الامن، هما يدبروا رسالهم. تهلاو في رواحكم.